عسلامة ميزاني، عسلامتكم، شنو احوالكم؟ انا توحشتكم برشا برشا، وهذيك علاش قررت باش هكا دو طون طون هكايا حتى ولو فيت في و الامبروفيست. فريمون هذه روسيت امبروفيزي، دونك قلت علاش لا نفيدكم سورتو كيما ديما يقولوا لي للناس اللي عايشين وحدهم سورتو الرجال. دونك اليوم باش نعملوا مع بعضنا اون كيش فريمون فيت في باللي عندنا اللي موجود في الكونجيلاتور ولا اللي موجود في الفريجيدير. دونك اون فا اوتيليزي سا. به نبداو بسم الله. للكيش نتاعنا اول حاجه عندنا البات انا هذيا المول نتاعي هذيا 30 سنتيمتر. دونك انا نحبذ نعمل هكا دي تارت ولا دي كيش ولا اللي هو فاسون فاميليال، من بعد ليك تتقص على 8 ولا على اللي تحبوا انتوما، ولا تتقص هكا دي كاري ولا لوزونج اللي تحبوا انتوما تعملوا. انا نخير سهلها تسهل، يعني كي نبدا مستعجله بريسي نعملها فورما فاميليال كيما هكايا. دونك عندنا البات بريزي نتاعنا، انا نعملها بالبات بريزي تجي خفيفه. به الغوسيت نخليها لكم في الباردان فوق خاطر عملتها قبل، دونك قلت زيد نعاودها. فوالا هذه البات نتاعنا. دونك اللي مش نعملوه لها هو مش نشدو ونقبوها هكايا. هذه البات نتاعنا نحطوها دو كوتي هونية ما حاجتش بها. ثاني حاجه نعملوها، ثاني حاجه كنا نسخنوا الفور نتاعنا. انا سخنته على 200 دوغري، وقت اللي ندخل الكيش نتاعي نقصلو على 180 ما بين 180 و 170. دونك جو بريشوف مون فور. دوزيام ايتاب. تروازيام ايتاب شنو عملت قطره زيت. هذيا البوال هذيا فوالا هذيا عملنا فيها قطره زيت. عملت فيها اذا كان عندكم بصله كبيره معناتها ان غرون اونيون والا دو بتي اونيون. وعملت فيها هوني عندي لا اله الا الله محمد رسول الله، عندي هوني شامبينيون كونجولي. به مش تقولوا لي اللي يعيشوا وحدهم للرجال راهو فما كل شيء كونجولي، معناتها البصل امانسي حاضر باش كونجولي موجود، يتباع دي ساشي 2 كيلو وفي المتناول. هذوما مش نرميهم يتقلاو يتسوتيو اون فالي سوتي. وهوني عندي ان بلون دو بولي، ان دومي بلون دو بولي، نقولوا 200 غرام دو بولي اللي تحبوا نتوما. تي قد ما الدجاج اللي هو تي، حتى اذا كان عندكم شي مثلا الفاضل نتاع ما نعرفش انا دجاجه محمره، ولا عندكم شي فاضل مصلي ولا حاجه فيه الدجاج هذاك فو بوفي ليمانسي هكايا تسبلوا هكا سبول وتعاود ترميه يتسوتا مع الواحد عادي جدا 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 جدا، ما يتلوح شيء في الكوجينه. هذايا قصيته هكا تروف جوليان، انا قصيته جوليان حبيته جوليان. به انا باش نبدا نعمل، باش نبدا نسوتي هذايا قبل ما نرمي اللحم نتاعي. علاش؟ على خاطر هذايا ديجا مش يخرج الماء نتاعو. دونك انا نحبو شايح بالكدا سوتي نشيحو، من بعد ليك نلحق نهزو دو كوتي ونعمل اللحم نتاعي بالكدا نسوتيه وحده. به شنو مش نفوحوا هذايا توا نفوحوه مع بعضنا هكا قدامكم. مش نفوح، مش نرمي له شويه فلفل اكحل، مش نرمي شويه ملح، قلنا ثوم شايح، دي زيرب دو بروفونس. لي زيرب دو بروفونس ديما راني نستعملهم بالحق، معناتها يعطيو ان اوتر غو للحاجه. مش نرمي معاهم شويه، ريت نعمل بيدي عادي معناتها كيما اللي موجوده هكا نعمل قدامكم. ايشالوت سيشي ونرمي شويه، باش نرمي شويه تبلو كروي هكا. فوالا نرمي شويه تبلو كروي يذوكم. خاطر هو علاش رميت تبلو كرويه خاطر من بعد ليك عندي اللحم. لو كان ما عنديش اللحم ما نرميش تبلو كرويه، نختصر جوست على لي زيرب هذوكم اللي عملتهم. توا نهزوهم للبلاك نقليوهم نسوتيهم ومن بعد ليك نوريكم. يلا به هونيا في ليتاب هذيا هو الماء اللي نحكي لكم عليه. ها هو الماء، ريتوه الماء هذيك. الماء يلزم يتبخر، هو مش يتبخر ان شاء الله. به خليه يتقلب بالكدا
توا هو نغطيوه سورتو باش فيسا يتقللنا. دونك فوالا يتبخرن هذاك الماء، تتقلى يتسوتا، ومن بعد ليكا نزيدو اللحم نتاعنا عليه. والا تحبوا تهزوه وترميوه ديريكت في السلادين اللي مش تخلطوا فيه الميلونج، كيما تحبوا تعملوا نجموا تعملوا. ما هويش كيش هكاهو. دونك هونيا عندي تشيش عملته. دونك عندي هونيا تشيش. زيد تو نخلي لكم اللين بار دانفو. عملت برشا دي سوب دورج. مره هذه عملته بالسوسيس دو فو، عملته مره بالسوسيس دو فو، اما هذه عملته ازعر ما فيهش معناتها طماطم حكه برشا، عملت له شطر مغرفه طماطم حكه. دونك فوالا هذيك هو معناتها العشاء تشيش وكيش الحمد لله يا ربي. في استاد هذيا سيي الوحده نتاعي سيي تقليت بالكدا. شوفوا كيفاش ذاب الشامبينيون، فريمون رميت كونتيتي كبيره بالكدا. دونك هوني عندي سلاديي رميت فيها شويه معدنوس، ومش نرمي فيها هذيا الشامبينيون، الميلونج نتاع الشامبينيون نتاعي والبصل دون لا ميم بوال هي بيدها. مش نرمي اللحم. به بالنسبه للحم نتاعي في نفس البوال قلنا باش نرمي له كمان. انا نحب الموتارد، اللي ما يحبش ما يرميش. انا باش نرمي له مغرفه صغيره موتارد، شويه ديزيرب دو بروفونس بيان سور. دجاج كي دجاج دي ديزيرب، شويه ديزيرب، ايشالوت سيشي، يا تبلو كرويه ابين هكا، خاطر ما ننساوش كنا رمينا في الواحد، رمينا في البصل التقليه اللي قليناها قبل السوتي هذايا نتاع البصل والشامبينيون. ثوم شايح، فلفل اكحل، نزيد نرمي هذا انا الميلونج نتاع هذا اللي قلت لكم نشريه من اكسيون. دونك نرمي شويه فلفل مهروش. هذا هوني تويكا دجاج هبطو. دونك سي بون، محبوش اكثر من هكايا. نرميه في السلاديه نتاعي. نكمل نرمي السبناخ. عندي سبناخ هونيا رميتو جوست سخنتو في الميكرووند كونجولي. هما نشريه هكاكا كونجولي، جوست سخنتو في الميكرووند. فوالا نحط هذيك دو كوتي. هذايا الميلونج اللي تحصلت عليه تو. شنو مش نزيد عليها الميلونج هذايا؟ هو هكا والريحه ما نحكي لكمش ما شاء الله طلعت باه. شنو مش نزيد عليه الميلونج هذايا؟ قلت لكم باش نزيد عليه عظم فرomage. ديما كيف نقول فرomage غابي راني ناخو فرomage ناقص ملح، يعني صوم ميم من غير ملح، وناخذو ناقص ماتيير غراس. يعني انا ناخذ الماكسيموم نتاعي، ناخذ 20% دو ماتيير غراس، ما نستعملش الاجبان اللي اكثر من 20% دو ماتيير غراس، خاطر انا هكاكا متعودنا سيستيم دو في ما هوش ريجيم، ما هوش حتى شيء، مي نقصوا في كل شيء. راهو كيف يقول هيلثي، راهو نعملوا باللي عندنا، يعني المتاح اللي عندنا في الدار نعملوا بيه. باه توا عندي هونيا، انا عندي هونيا 6 عظمات، منعرفش ممكن ما نستعملهمش الكليكه 6 عظمات، لا اله الا الله. وعندي هونيا طرف فرomage غابي، باش نرمي طرف فرomage غابي هكا حفله صغيره. فوالا هكايا، فوالا نزيد شويه. فوالا هكايا فرomage غابي بتاعنا. ومش نرمي شويه كريم فريش ليكيد، نحط شويه كريم فريش ليكيد هكا شويه وبرا. سي با ان بروبليم نستعملها ايبيس مش ايبيس، سي با ان بروبليم، راهو خاطر احنا الكليكه ناقصين فيه كله اليجي. دونك دوكو
vous pouvez faire tout ce que vous voulez. باهي توا باش نزيد العظم نتاعي عظمه عظمه. دونك هونيا كملت رميت فيها العظم نتاعي 6 عظمات. العاده راني نعمل فيها 5 عظمات خاطر ولا 4 عظمات كي يبدا العظم كبير بالكدا بالكدا. فوالا هكايا. قال كان نصب الميلونج بسم الله. نصب الميلونج نتاعي الكل في الفون تاعي على البات. وبالنسبه للبات بالنسبه للناس العزاب زاده ولا اللي عايش وحده حتى بنات بعد ساعات يستبخلوها يقولك بالله هي عايشه وحدي ومش نعمل كل شيء سهله مهله. تنجم زاده تشري البات حاضره فما دي بات تشريو حاضرين سهلين مهلين. كما قلنا الفور نتاعنا يسخن تويكا. علاش تقولوا لي علاش نعمل البابي كويسون وهي بالزبده فيها زبده وكل شيء؟ نعمل بابي كويسون اول حاجه يسهل لي في الرميان نتاعها في المول هذه الاولى. اثنين يسهل لي باش ان في الطيب نتاعها اول حاجه تعطيني تبقى مزيانه على الاخر من اللوطه وعلى الجناب وكل شيء. ورابع حاجه من بعد ليك وقت ثالث حاجه بليتو وقت اللي تطيب من بعد ليك يسهل عليا باش نهزها من الواحد. دونك دوكو تويكا بقالي كان باش نقص هذوما هكايا وندخلوها للفور ونراو من بعد ليك كيف تطيب كيفاش تولي. فوالا التارت ولا الكيش اللي تحبوا تسميوها سميوها. الكيش نتاعنا حضرت. فوالا الكيش نتاعنا. دونك اللي قلت لكم فاسيل ديمولاج فاسيل. فوالا فوالا سهله ماهله العمليه ما فيها حتى شيء. دونك اني توا نقصها قدامكم تشوفوا. دونك بسم الله نقصوها مع بعضنا. مازالت سخونه نورمالمون نحطها تبرد شويه مي on va la couper ensemble. نحاول هذا يقبل. ونحي بلاتو خاطر اسهل لي. فوالا حتى كيف تعملوا البابي كويسون حتى في القصار نتاعها ساهل يقعد. فوالا اي فوالا نوريكم فريمون تراو في الفابور سخونه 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 على الاخر. نوريكم هكا على جنب كيفاش هيتو محلاها. فوالا هذه التارت نتاعنا سهله العمليه تويكا. جوست نحيو بابي كويسون هكايا شدو التارت نتاعنا هكا ونخرجوا البابي كويسون. اليوم عندنا التارت وعندنا معها نطخ بلا اللي هو التشيش. عندنا التشيش متاعنا وعندنا الكيش. فوالا هذيا وهذيا التشيش متاعنا. دونك فوالا ان شاء الله الروسيت تكون تعجبكم عجبتكم.
ان شاء الله في روسيت جديده. تنساوش تدعموني باللايكات نتاعكم، خاطر هيكم يشجعوني برشا برشا ويخليوني هكا نهبط لكم برشا حوايج كيما هكايا. يلا انا نقول لكم شهيه طيبه، ويلا في الروسيت الجايه ان شاء الله. باي باي.